صباح الخير، صباح النشاط، صباح كل حاجة زوينة في الدنيا. اليوم غادي نصبح عليكم بواحد الحوته. عرفتو قداش الحوته عندي كبيرة ما شاء الله، صيدها الصياد ديالنا يونس. كيف ما كتعرفوا على يونس مبلي بالصياده. ايوا ولينا كل حد الحمد لله كناكلوا الحوت جاي من البحر طازج. انا كنت شاركت معكم فيديوهات قصيرة كيف ما كنتو هما حتى هنايا انا نخليهم لكم تشوفوهم. فالصيد هذا الحوت هذا، ايوا هاد الحوته هذه جبتها انا كنقيها بديك هذيك الاداة اللي كنت شاركتها هي معكم، كنت خديتها من الاكسبريس اللي كتساعد انك تنقيها وما يطيرش داك القشور ما كيطيرش زعما تيك على برا. صراحة زوينة وعملية. هاد الموس هذا بغيت نقطع به ولكن حافي فقصني وانا نرجع نكمل بالمقص. انا شحال من لقطة ما كتصورش حيت كنسى نتكي على الفيديو، كيكون كنصور كنسى نتكي على الفيديو. المهم داك الحوت هذا كامل اللي كتشوفوه عند يونس راه ما كيوصلوش للدار كامل، لانه كيكون مشى هو وصحابو كيقسم مع صحابو بطبيعة الحال. والا كان هكا جاب بزاف بطبيعة الحال عاوتاني انا ندوق صحاباتي. المهم حتى نوصلوا لديك ال niveau اللي يكون بزاف الحوت ونبيعوه ان شاء الله. شوية بشوية. المهم اهم حاجة بعدا حنا غير نشبعوا غير الحوت. راه نتوما كتعرفوه هنايا دابا صراحة ما كاينش شي الحوت، الدجاج ولا اللحم ولا واخا كتعيا ما تعدل الاقامة وهذه سبحان الله ما كاينش ديك اللذة. ولكن الحوت هذا ملي كتجيبو من البحر واحد اللذة فيه ما نقول لكمش اخوتي، وسمحوا لي شهيتكم بالحوت ديال البحر، ما الحوت الزنقة راه كاين. من انا غير باش نوض فيكم ديك الحر، قولوا رجالاتكم ينوضوا يصيدوا لكم الحوت. اللي حداها شي بحر قولوا شري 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 الصناره وصيد الحوت. شوف يونس شنو جاب، عندي لكم غير المشاكل ياك. المهم انا كنوريكم هنا من الداخل ديالها راه نقية، حيت كانت قالت لي واحد السيدة واش من الداخل كتلقاي فيها واحد الخضوريه وداك الشيء، انت كتشوفي نقية ما فيها حتى شي حاجة صراحة الله. هاد الحوته هذه ما كاين فيها والو. واحد الحوته واحدة اخرى جابها يونس، صيدها بالحوته، وكلات الحوته. انا نوريها لكم حتى كلات الحوته وبقات فيها الحوته من الداخل. شفتوا راه فين راها الحوته، راه بقى غير ديك الشوال ديالها راه واكله الحوته. حيت هو ملي هادوك الحوتات الصغيورين اللي كتشوفوهم في قاع ديال النبيره، هادوك ملي كيصيدهم كتكون باقا عايشه، كيدير لها الصناره وكيسيبها، وديك الساعة بها هي كتكون عايشه، كتكون ماشية بها باش كيصيد ديك الحوتات الكبارين. هذيك الحوته هذيك باقية ما طيبتهاش، طيبتها باغي هادي. المهم كنديرو في الفريغو وكنبقى كنوجدو. انا هذه غادي نديرها لاطه لان ضروري خصني الخضيره على حساب الوليدات. كان الخضرة اللي عندكم، انا هنايا راه ماشي كنوريكم طيبوا ولا شي حاجة، انا ديما كنقولها لكم، انا غير كنشارك معكم الفيديو، يعني كنشارك معكم وصافي، يعني ماشي باش نعلمكم ولا شي حاجة. انا صاحبتي شافت واحد التصويره دايرة المهراز، قالت لي المهراز. قلت انا ما كيعجبني لا هشوار لا حتى شي حاجة، انا كيعجبني المهراز اللي قامه هي المهراز، ندقو ونشرملها ونديرو في اللاطه. هادشي ما كان اخوتي، هذا هو الفيديو تاع هذا النهار. هاد الحوته هادي غادي نبارطاجيها معكم، هانتو معايا من هنايا حتى الاخر الفيديو غادي تشوفوه. وحيت نتوما ديما كتقولوا لي علاش ما كتشاركيش معايا الفلوغات وديك الشيء، انا نبقى نشارك معكم ان شاء الله بحول الله. كونوا هانيين. انا غادي نحط لكم فيديو مور هذا ديال يونس ملي كان كيصيد ان شاء الله بحول الله. الناس اللي عزيزه عليهم الصياده واش تنوضوا الحماس في رجلكم ينوضوا يصيدوا لكم الحوت. يلا خوتي نخليكم مع الفيديو، شكرا للمتابعة مسبقا.